بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة دايما ان شاء الله. انا اشتريت يا جماعة ايه شوية حاجات كده، بساط يعني مش كتار. اشتريت بس بساط ومش كتار، بس بسم الله ما شاء الله يعني معديين. يعني ما تتخيلوش ان انتوا تجيبوا الحاجات دي بالمبالغ دي. طقم صواني استانلس والحلة الضغط. ده طقم صواني استانلس يا جماعة، قطعتين. هو انا اختبرته لقيته 18/10. فلقيته حلو كده فجبته. ده عبارة عن اهي زي ما انتم شايفين، دي الايه الصينية الصغيرة، دي الصغيرة. الاستانلس بيعكس الصورة، فانا معلش مش قادرة احركها لا كده ولا كده. هي يعني ايه حلوة، مش قادرة اقول لكم يعني ايه عاملة ايه. شوف يا جماعة اهي، هي بس لو الاضاءة تبقى باينة لكم بس، او الكلام باين. او دي ايطالي، دي 100 ايطالي 18/10. لقيته يا جماعة حلو كده وعجبني فجبته. دي زي ما بقول لكم الصينية الصغيرة، دي برضو ايه الصينية الكبيرة. يعني دي حوالي 30 ودي حوالي 32. كبيرة. معلش انا مش قادرة احركها لا كده ولا كده، بس اهي. دي زي ما قلت لكم دي 32 دي 30. ده طقم اهو يا جماعة. وده اختبروا يا جماعة الاستانلس قبل ما تجيبوه. انا اختبرته، بقول لكم كان معايا كده اللي هو البورتفيل اللي معاكي بيبقى فيه اللي هو الزرار اللي انت بتقفلي منه، ده مغناطيسي. اختبري بيها قبل ما تجيبي اي حاجة. ده يا جماعة انا جبته كان ب950 جنيه. ده ب950 جنيه. اه اه. بس دي كده ايه اول حاجة. تاني حاجة يا جماعة اللي هي ايه، حلة الضغط. حلة الضغط دي يا جماعة انا جبتها، انا مش راضي احركها لا كده ولا كده، على اساس ان هي ايه برضو بتعكس الاضاءة. ده الغطا طبعا بتاعها، وانا عايزة اقلبه كده اوريكم الحاجات اللي فيها، بس بقى بعمل لكم بقى بعد كده ريفيوهات عنها بالتفصيل يعني. دي حلة الضغط اللي هي ماركة توباكو سافلون. ماركة توباكو سافلون يعني حلو. انا ما اعرفش هل بقى في التجربة. انا عندي حلة ضغط بس كانت من زمان، من حوالي 24 سنة كده، بس ما كانتش كان مش ألمونيوم. انتوا عارفين الحاجة الزهر، هي كانت زهر كجالي برضو من بره، يعني ما كانتش موجودة، مش من مصر، كانت من الإمارات. كانت صغيرة والله، بس كانت مقضية الغرض، تاخد حوالي 2 كيلو بالكتير قوي يعني. فنفعاني والله لحد النهارده، يعني بعمل فيها كل حاجه، فول وكل حاجه واي حاجه تتخيلوها بعملها في حاله الضغط. دي يا جماعه انا جبتها اهي، دي توباكو سافلو اهي، ماركه سافلو اهي. دي برضو انا جبتها، وبرضو مرضيش اجيب يعني ايه، جبتها ل 12 لتر. دي 12 لتر، هي انا مش قادره اجيبها كده ولا اوديها كده، بس ايه عشان بس دي برضو ايه اهي يا جماعه اهي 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 سافلون الماركة عليها، وهي 18 برضو على 10. وهي الايه الحاجات بتاعتها يعني. دي زي ما بقول لكم اللي هي ال 12 لتر حلوة. انا مش عايزة اجيب يعني حاجة اكتر من كده. هي ما اعرفش هي فيها منها اكبر من كده لترات ولا ايه، بس هي دي ال 12 لتر. دي يا جماعة انا كنت جايباها في عرض ب1700 جنيه. شوفوا بقى، تخيلوا انا اختي كانت جايباها من حوالي سنتين، والله كانت ما كانت معدية ال700 جنيه. دي لقيتها في عرض كده انتهزته، فجبته لقيتها ب700 ب1700 جنيه. 1700 جنيه. حتى في ناس بتقول انت جايباها يعني يعتبر كده ايه مش غالية او رخيصة، لان دلوقتي انتوا عارفين الاسعار. دي كمان يا جماعة ايه حالة الضغط اهي. وده كمان يا جماعة ايه اللي هو الطقم الصواني. هو طقم الصواني ده يا جماعة انا مش عارفة هو اسمه ستاندرد ايطالي. ده كانت واحدة جايباه لها تبيعه لها، يعني الله اعلم، مش عارفة ايه في يعني ايه. انا لقيته عندها، قالت ده واحدة جايبهولي ابيعه لها، هتاخديه؟ قلت لها خلاص هاخده. ولقيته حلو زي ما بقول لكم كده، ولقيته كبير وتقيل فجبته.
فانتوا انتهزوا حاجه زي كده يعني. هي انا صراحه يعني ما دفعتش المبلغ كله، انا اديت لها جزء وقلت لها جزء بقى في ايه، هيبقى اول الشهر ان شاء الله. فهي دي الحاجات اللي انا بقول لكم عليها يعني. انا لقيته جبته، اتفقت معاها على ان انا اديتها جزء من المبلغ والجزء التاني على اول الشهر. فلقيتوا حاجه زي كده يعني اعملوها، وربنا يعين الجميع يا رب ان شاء الله. دي يا جماعه كانت مشتريات النهارده اهي، اللي هي الحله والصواني. ويا رب يكون الحاجات اللي انا بعرضها لكم تكون بتفيدكم، ويا رب تكونوا بتستفادوا من اي كلمه او اي حاجه انا بقولها، وربنا المعين يا رب. مش عارفه بقى يا جماعه، انا جايبه صواني كده كتير، انا لسه كمان انا كده جبت تيفال وستانلس والومنيوم، ولسه كمان هجيب اللي هو الايه الجرانيت. هل انا كده مقفوره في الصواني او مقفوره يعني في الحاجات دي، ولا هو بيتجاب كده؟ فانا مش عارفه، انا اللي بلاقيه قدامي بجيبه. فانتوا قولوا لي رايكم، هل كده انا مقفوره في ان انا جايبه حاجات كتيره قوي يعني، انواع كتيره، ستانلس والومنيوم وتيفال وجرانيت؟ مش عارفه، فانتوا قولوا لي رايكم ايه. انا عايزه اسمع رايكم في الكومنتات، يعني تقولوا لي يعني هل هو فعلا بيتجاب كده، ولا انا ايه، ولا انا بجيبه وخلاص، فانا مش عارفه. يا رب يكون النهارده الفيديو بتاعي كده النهارده يكون عجبكم. ومتنسوش يا جماعه في الدعاء، ومتنسوش يا جماعه تعملوا لنا، يا ريت تشتركوا يا جماعه في القناه وتفعلوا الجرس فضلا وليس امرا يعني. تعليقاتكم وكلامكم ولايكاتكم بترفع من الفيديو، وبحب اتفاعل معاكم على الايه على القناه. يا رب يكون دي يا جماعه كده المشتريات دي عجبكم النهارده، وقولوا لي رايكم في كل حاجه انا ايه بعرضها. ويا رب كده يديم المحبه كده بينا ان شاء الله. متنسوش يا جماعه الدعاء لاهلنا في غزه، والدعاء الايام دي يا رب يكون مستجاب ان شاء الله، وادعوا لنا بصلاح الاحوال والحل لنا ولكم جميعا. وما تنسوش يا جماعه برضو زي ما بقول لكم الاشتراك في القناه واللايك والكومنت. يا رب اكون بفيدكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.